série d'exercices du cours de la gravitation universelle. هذه سلسلة ديال التمارين خاصة بدرس التجاذب الكوني. اختاريت لكم فيها 4 ديال التمارين. إذا 3 ديال التمارين غادي نحاولوا نطبقوا فيهم لا لوا دو لا غرافيتاسيون يونيفرسال، يعني قانون التجاذب الكوني. والتمرين الرابع غادي نحاولوا نهضروا شويه على لوردر دو غروندور. اذا نتمنى تحبسوا الفيديو هنايا وتاخذوا المعطيات ديال كل تمرين وتحاولوا تجاوبوا عليه عاد تشوفوا الحل ديالو. La Lune est assimilable à un solide dont la masse est régulièrement répartie autour de son centre. هاد الجملة هادي تقريبا غتلقاوها في جميع التمارين ديال هاد لا غرافيتاسيون يونيفرسال. اذا شنو باغيين يعطيونا كمعلومه من هاد الجمله كامله بلا ما ندخلوا في التفاصيل ديالها؟ ان الجسم راه كياخذوه بحال واحد الكره سفير لي سونتر ديالها راه كيتطابق مع كاين في الوسط ديال هاد السفير. اذا بلا ما ندخلوا في التفاصيل ديال هاد لا ماس ريغوليرمون ريبارتي الى اخره. اذا هادشي شنو كيبغيو من يوصلوا لنا من هاد الجمله هادي؟ اولا écrire l'expression de la force de gravitation exercée par la lune de masse mn sur un objet de masse m situé à la distance d du centre de la lune. يعني نكتب التعبير ديال قوة التجاذب الكوني اللي كيطبقها القمر على واحد الجسم اللي عنده كتلة m وكيبعد عليه بواحد المسافة d. On déduit l'expression littérale de l'intensité de pesanteur G0L à la surface de la lune. يعني نستنتج التعبير الكتابي ديال هاد شدة الثقالة على سطح القمر. 3. Des astronautes ont rapporté MR de roches, déterminer le poids de ces roches. يعني واحد الفضائيون شنو جابوا معاهم من القمر صخور دي روش اللي الكتله ديالهم هي 117 كيلوغرام. شنو قالوا لينا؟ déterminer le poids de ces roches، يعني نحددوا الوزن ديال هاد الصخور. المره الاولى غنحددوه في لا سيرفاس د لا لون، والمره الثانيه dans la capsule en orbite autour de la lune à l'altitude h. هنايا كتبت لي دوني ديالي باش يكونوا قدامي، ونحاول نرسم واحد الشيما واحد التبيانه مبسطه باش يبان لي هاد ليكزارسيس. اذا عندنا لا لون والسونتر ديالو، وعندنا واحد لوبجي دو ماس ام و لا لون دو ماس ام ال. وهاد لوبجي هذا فين كاين على واحد المسافه دي من السونتر، من هنا لهنا هي دي. هنايا لا لون. شنو في السؤال الاول؟ قالوا لنا نعطيو l'expression de la force de gravitation exercée par la lune sur l'objet est égal G, c'est la constante de gravitation universelle, fois la masse de la lune fois la masse de l'objet divisé par la distance entre l'objet et la lune, c'est d au carré. C'est la distance c'est d et le tout au carré. لأن هذه هو التعبير ديال قوة التجاذب الكوني اللي كيطبقها لا لون، يعني القمر، على هذا الجسم. لأن هذا هو السؤال الأول، حيت قالوا لنا دوني ليكسبرسيون. فاش يعطيونا أننا نعطيو تعبير راه ما نحسبو ما والو، يعني كنعطيو غير اون فونكسيون دي ماس وهذا ما نحسبوش. السؤال الثاني ديدوير، يعني نستنتجو l'expression de la pesanteur, l'intensité de pesanteur G0L. يعني بغاونا نلقاو G0L، يعني l'intensité de pesanteur في لا لون، يعني على سطح القمر. منين غنجيبو هادي؟ غادي ناخدو واحد الجسم على سطح القمر. ناخدو الجسم هنايا هاد المره. شنو غادي تكون هاد المسافه ما بينه وما بين السونتر ديال لا لون؟ هاد المسافه هذه هي ار ديال لا لون، يعني الشعاع ديال القمر، ونطبقوا عليه هاد قانون التجاذب الكوني. شنو غادي يعطينا؟ اف ديال لا لون على هاد لوبجي شنو كتساوي لنا
ام ال بحال هادي فوا ام، غير هاد المره دي هي ار ال او كاري لان كاين على سطح القمر. وكاين علاقه اخرى ان هاد الجسم عنده واحد البوا، عنده واحد الوزن. شنو هو الوزن ديالو على سطح القمر؟ البوا ديالو على سطح القمر هو ام فوا جي. غير هاد المره هاد لانتونسيتي دو بيزونتور كنديرو حداها زيرو وكنديرو ال، يعني كتعني بانها لانتونسيتي دو بيزونتور على سيرفاس د لا لون، يعني في اش ايكال زيرو، يعني هنايا ما كاينش واحد الارتفاع اش، كنكتبو زيرو. هاد ال خلاص ديال لا لون. حنا كنعرفو بان هاد بي هي نتيجه، هاد البوا ناتج غير على هاد التجاذب الكوني، وبالتالي شنو ممكن نكتب؟ بان اف كتساوي بي، هاد اف هادي كتساوي بي، وبالتالي شنو غادي نكتبو؟ بان ام ال فوا ام ديفيزي بار ال ار ال او كاري شنو ايكال ام فوا جي زيرو ال. اذا هنايا غادي نضربو على هاد ام نختزلو بها وغتعطينا جي زيرو ال شنو كتساوي؟ اذا كتساوي ام ال، هنايا راه نسينا جي، لان هنايا سي جي، جي فوا ام ال ديفيزي بار ار ال او كاري. هادي راه درناها في الدرس، اللي ما فهمهاش راه يعاود الدرس، راه شرحنا مزيان كيفاش كنديروا ليها. لان هذا هو التعبير الكتابي، حتى هو ما نحسبو ما والو، حيت قالوا لنا نعطيو غير التعبير. اذا السؤال الثالث شنو عطاونا فيه؟ ديتيرميني لو بوا دو سي روش. عطاونا في المره الاولى ان نحسبو لو بوا دي روش على سيرفاس د لا لون، لان هنايا على سيرفاس د لا لون، لان على سطح القمر شنو غادي يكون وزن هاد الصخور. حنا شنو كنعرفوا؟ بان الوزن بي كيساوي ام فوا جي، وفي لا سيرفاس د لا لين هو جي ال جي زيرو ال ام. دابا هاد جي زيرو ال ما عندناش، يعني خصنا نحسبوها، هي هادي، يعني هي ام فوا جي فوا ام ال، يعني الكتله ديال القمر على الشعاع ديال القمر أس 2، وكنعوضو بالقيم اللي عندنا هنايا 6.67 في 10 أس ناقص 11 مضروبة في 7.34 في 10 أس 22 مقسومة على 1.74 في 10 أس 3. هنايا هاد الشعاع عطاوه لنا، هنايا الشعاع بالكيلومتر، لان هاد الشعاع عطاوه لنا بالكيلومتر، وحنا الوحده العالميه ديال المسافه هي المتر. اذا ضروري خصنا نردو البال ونحولوها للمتر، يعني الا بغينا نحولو الكيلومتر للمتر كنضربو في 10 أس 3، يعني نعاودو نضربو هنايا في 10 أس 3 عاد نديرو أس 2، لان ما ضربناش في 10 أس 3 غادي يكون عندنا خطا. هادشي اللي غادي نلقاو. يعني الا حسبتو مزيان كنصحكم انكم تحسبوه، لان راه ضروري الا ما كنتوش كتحسبوا راكم غادي تغلطوا في الفرد. اذا شنو كتساوي؟ الا حسبتو مزيان غادي تلقاوها تقريبا 189 نيوتن. دابا في بي شنو عطاونا؟ نحسبوا هاد الوزن ولكن على واحد الارتفاع اش. شحال كيساوي؟ عطاونا هو 100 كيلومتر. اذا باش نلقاو في هذا الارتفاع اش كنعاودو نديرو بي كتساوي بي في هذه الحاله كتساوي ام مضروبه في جي. غير هاد المره هاد جي على من كنهضروا ماشي هي جي زيرو، ولكن هي جي اش على واحد الارتفاع اش. شنو كتساوي؟ ام هاد جي اش راه ماشي هي جي زيرو، ولكن يعني جي اش على واحد الارتفاع اش، يعني هاد ار ال خصنا نزيدو لها هاد الارتفاع هذا،
وبالتالي غنرجعوا لهنايا ونزيدوا الارتفاع، هي جي فوا ام ال على ار ال بلس اش عاد او كاري. هذا هو l'intensité de pesanteur à l'altitude h. ونعوضوا بالقيم ديالنا نفس الشيء، غير كنزيدو هنايا كنزيدو لتحت داك اش اللي عطاونا، يعني الارتفاع اللي كيتواجد فيه الجسم 10 أس 3، ونزيدو عليه شحال عطاونا 100 كيلومتر. 100 كيلومتر خصني نحولها لمتر، يعني 100 فوا 10 على بيسونس 3 لو تو او كاري. يعني الا حسبتو مزيان غادي تعطيكم 169 نيوتن. الا قارنا هاد البوا على سيرفاس د لا لون البوا على التيتود اش، كنشوفوا ان كل ما بعد الجسم على هاد القمر كل ما هاد البوا ديالو كينقص. لان هنايا راه كانت 189 هنا ولات 169. علاش؟ لان كل ما ارتفع على سطح القمر ما غاديش يبقى القمر يطبق عليه داك القوه ديال الجاذبيه. Le satellite Phobos de la planète Mars décrit une trajectoire circulaire dont le centre est confondu avec le centre de Mars. يعني عطاونا واحد القمر تابع للكوكب المريخ كيدور في واحد المسار اللي هو دائري، وسونتر ديالو المركز ديالو يتطابق مع المركز ديال كوكب المريخ. وعطاونا لو غيون دو سيت تراجيكتوار ا بور فالور، يعني عطاونا الشعاع ديال المسار فين كيدور هاد القمر، عطاونا شحال. On considérera que Phobos et Mars ont des masses régulièrement réparties autour de leur masse. Hein? Exprimer littéralement la valeur Fm sur P de la force exercée par Mars sur le satellite Phobos. يعني غادي نعطيو قوة التجاذب الكوني اللي كيطبقها المريخ على هاد القمر التابع له. 2. calculer la valeur de cette force، يعني غادي نحسبوا هاد القيمة ديال هاد القوة. 3. déterminer la valeur de la force exercée par Phobos sur la planète Mars، يعني هنايا غادي نحددوا شحال هي القيمة اللي كيطبقها ديال القوة اللي كيطبقها هاد المرة هاد القمر التابع للمريخ على المريخ. المعطيات ديالي اللي عطاوني في التمرين la masse de Mars, la masse de Phobos, l'intensité de gravitation universelle وهاد الغيون ديال التراجيكتوار فين كيدور هاد فوبوس. ورسمت الشيما باش يبان لي التمرين، لان الشيما راه كتعاون في التمرين. عندي هنايا بلانيت مارس يعني كوكب المريخ، وكيدور عليه هاد فوبوس يعني واحد القمر كيدور عليه في واحد التراجيكتوار اللي هو سيركولير، واحد المسار اللي هو دائري. والشعاع ديال هذا المسار بعدا هذا المسار راه المركز ديالو يتطابق مع المركز ديال المريخ، والشعاع ديال هذا المسار عطاوه لنا هو ار. وبالتالي في الشكل كيبان لنا بان ما بين المركز ديال فوبوس والمريخ هي ار. وبالتالي الا بغينا نكتبوا ليكسبرسيون ديال لا فورس اكزيرسي بار مارس سور فوبوس، شنو كتساوي جي فوا ام مارس، يعني الكتله ديال مارس مضروبه في الكتله ديال هاد فوبوس مقسومه على المسافه ما بين لي سونتر ديالهم، والمسافه ما بين لي دو سونتر هي ار كاري، هي هاد الشعاع اللي عطاونا ديال التراجيكتوار. وكنعوضوا بهاد القيم اللي عطاونا هنايا، ولا حسبتو مزيان غتعطيكم تقريبا 4.67 10 على بويسونس 15 نيوتن. اذا هذه هي القوه اللي كيطبقها مارس على هاد فوبوس. كتشوفوا بان راها قوه كبيره بزاف، لان كل ما كبرات الكتل ديال الاجسام كل ما بانت لينا هاد القوه انها كبيره بزاف. اذا السؤال الثاني شنو عطاونا فيه؟ عطاونا déterminer la valeur de la force exercée par Phobos. إذن هاد المرة فوبوس sur Mars ماشي Mars sur Phobos. وحنا شنو عندنا d'après la loi de la gravitation universelle؟ شنو كيقول لنا هاد لا لوا؟
ان هاد لي دو فورس universelle ان هاد لي دو فورس اف دو فوبوس سور مارس شنو راه عندها نفس لانتونسيتي ديال، يعني عندها نفس القيمه ديال القوه اللي كيطبقها مارس سور فوبوس اللي كتساوي 4,67 10 على بويسونس 15. اذا راه كتبناها في الكور بان هاد القوتين ديال هاد الجسمين اللي كيطبقها جسم على اخر راه عندهم نفس الشده ومنحيان متعاكسان ونفس خط التاثير. لان من هنا جبنا هاد اف دو بي سور اف دو فوبوس سور مارس. نبداو بالاكزرسيس 4. عاد نرجعوا للاكزرسيس 3. Triton est un satellite de la planète Neptune. هاد ترايتون ولا تريتون هو واحد القمر تابع لنبتون. 1. Calculer la valeur de la force d'attraction gravitationnelle que Newton exerce sur Triton. 2. Représenter sur un schéma la force de la gravitation en choisissant l'échelle 1 cm pour 5 fois 10 à la puissance 18 نيوتن. إذن هنايا شنو عطاونا في السؤال الأول؟ أننا نكتبو نحسبوه هنايا، نحسبو القيمة ديال قوة التجاذب الكوني اللي كيطبقها نبتون على هذا القمر التابع له، ونرسمو هاد القوة في الشكل. لأن هنايا كتبت المعطيات ديالي، دائما كنكتب المعطيات قدامي باش ما نغلطش فيهم، ورسمت الشيما باش يبان لي وبديت نجاوب. اذا السؤال الاول طلبوا منا نكتبوا نحسبوا هاد المره هاد لا فورس اللي كيطبقها نبتون سور ترايتون شنو كتساوي. دائما هي جي في ام في الكتله ديال الجسمين. شنو عندي هنايا؟ عندي هنايا ترايتون ونبتون وعندي المسافه بيناتهم، راه عطاوها لي شحال المسافه بيناتهم وكنعوض. اذا هنايا في التمارين راه ماشي صعيب نكتب هاد العلاقه، هذه هي اللي كتبقى تعاود في التمارين كاملين، ولكن شنو اللي صعيب انني نرد البال لي زونيتي. بحال هنايا شنو اللي خصني نرد البال؟ هاد دي المسافه بيناتهم راها بالكيلومتر، خصني نحولها للمتر، يعني كلشي خصنا نحولو لي زونيتي انترناسيونال. هاد الكيلومتر خصني نحولها بالمتر. الا كانت عندي الكيلومتر وبغيت نحولها للمتر نضرب في 10 أس 3. عندي هاد لا ماس دو نبتون بالغرام، وعندي انا لونيتي انترناسيونال ديال لا ماس هي الكيلوغرام، يعني خصني نحولها للغرام. غادي نضرب في 10 أس ناقص 3 باش نحولها للغرام. وعندي هاد لا ماس دو ترايتن بالطن، خصني نحولها للكيلوغرام. اذا باش نحول الطن للكيلوغرام كنضرب في 10 أس 3. اذا هادشي اللي خصني نرد ليه البال، حيت الا حطيت بحال هادشي بحال هكا غادي يخرج لي النتيجه غلطه. فاش كنحسب مزيان بالكالكول صاتني تقريبا 8.67 في 10 أس 18 نيوتن. اذا شنو قالوا لنا في السؤال الثاني؟ قالوا لنا نمثلوا هاد القوه في الشكل، نمثلوها، ولكن ناخذوا هاد الاشياء اللي عطاونا هما 1 سنتيمتر بوغ الكل 5 في 10 أس 8 نيوتن. ولكن حنا شنو عندنا؟ حنا عندنا 8.67 نيوتن وفي 10 أس 8 نيوتن، وبغيت انا نشوف شحال خاصني من سنتيمتر. دائما نديروا القاعده الثلاثيه، كنضربوا هذه في هذه ونقسموا على هذه. شحال غادي تعطينا؟ الا حسبنا غادي تعطينا تقريبا 1.73 سنتيمتر. يعني باش نرسم هذه القوه هذه اللي هي 8.67 في 10 أس 18 نيوتن، شحال خاصني 1.73 سنتيمتر باش نرسم هاد 8.67 في 10 أس 18 نيوتن. دائما كنحترم السلم اللي عطاوني، اللي تقريبا خاصني 1.7 سنتيمتر. اذا فين غادي تكون؟ بما ان هذه راه فورس، يعني عندها لانتونسيتي وعندها البوين داكسيون، فين غادي تكون البوين داكسيون ديالها؟ البوين داكسيون كتكون فين غادي نطبقوا الجسم، فين غنطبقوا هاد لا فورس. عندي هنايا لا فورس exercée par نيبتون sur ترايتون. اذا هاد الجسم هو اللي غادي نطبقوا عليه القوه، بالتالي نقطه التاثير غادي تكون في السونتر ديال هاد الجسم. من هنا غادي نبداو هاد لا فورس. فين غيكون
الاتجاه ديالها هو الاتجاه، هو هذا المستقيم المار من هاد لي دو سونتر. فين غيكون المنحى ديالها؟ هي دائما هاد لا فورس كتمشي جهه الجسم اللي كيطبق هاد القوه، vers هاد لو كور كي اكزerce لا فورس. اذا هنايا غادي تكون جايه لهاد الجهه، اذا هذا هو اللي كيطبقها على هذا، اذا بالتالي غادي يجبدو عنده. يعني السهم غيكون غادي عند نبتون. غير هاد الطول ديال السهم هو اللي خصني نحترم فيه، خصو يكون فيه 1.7 سنتيمتر. اذا نحسبها بالمسطره وعاد ندير الطرف ديال هاد السهم. اذا هذه هي اف، وندير هنايا فيكتور. ضروري دابا الفيكتور هادي راه غير لانطونسيتي، ما كنديرش فيها الفيكتور. اما هنايا راني رسمت الفيكتور فورس، يعني خصني ضروري ندير الفيكتور ديال نيبتون سور الترايتن. الا كنت طلبوا مني عاوتاني لا فورس اللي يطبقها الترايتن على نيبتون، راه غادي تكون لاكس، غتكون من هنا وغادا لهنا وعندها نفس الطول النيت، لان هاد لي دو فورس عندهم ميم انتونسيتي. شنو طلبوا منا في هذا التمرين؟ اننا كل غروندور، كل مسافه غادي نحولوها، نكتبوها بالكتابه العلميه والنوتاسيون سيانتيفيك وتكون بالمتر، ونشوفوا شنو هو لوردر دو غروندور. نبداو ب لا تير، لا ديستانس اونتر تير لون. شحال هي هاد لا ديستانس؟ هي كنكتبوها 380,000 كيلومتر. الا بغيت نحولها لمتر شنو قلنا؟ كنضربو في 10 أس 3، يعني كنزيدو 3 ديال الاصفار عاد متر. هادي غادي نكتبوها اون نوتاسيون سيانتيفيك، يعني هي 3.8، ونشوفو 1 2 3 4 5 6 7 8. اذا في 10 و8. اللي ما فهمش هادشي مزيان يعاود يشوف الكوغ، راه شرحنا فيه هادشي مزيان. اذا متر، بالتالي هذه هي د بالمتر. غادي نكتبو هاد، اذا هادشي اللي خصنا نكتبو هنايا هي 3.8 في 10 أس 8. شنو هو لوردر دو غروندور ديالها؟ كنشوفو هاد العدد هذا اللي هنايا راه صغر من 5، وبالتالي لوردر دو غروندور هو 10 أس 8 نيت. اذا 10 أس 8. ندوزو للثانيه. عندي ديمونسيون دون موليكول، يعني واحد الابعاد ديال واحد الجزيئه هي 2 نانومتر. النانومتر الا بغيت نحولها لمتر، هي راه ما بين المضاعفات ديال المتر او ديال الاجزاء ديال المتر. اذا النانومتر هي 10 أس-9 متر، يعني 0.00009 المرات واحد هي النانومتر. اذا هذه هي الكتابه العلميه ديالها، هي 2 10 ناقص 9. كنشوفوا هاد 2 راها صغر من 5، اذا لوردر دو غروندور هي 10 و10 أس 9 ناقص 9. باردون. الغيوم دو لا تير، يعني الشعاع ديال الارض هو 6400 كيلومتر. خصني نحولها للمتر، هي غادي نزيدو هنايا 3 ديال الاصفار، يعني ضربنا في 1000 ولا ضربنا في 10 أس 3 بحال هي متر. باش نكتبها كتابه علميه خاصني واحد العدد اللي هو محصور ما بين 0 و1 و10. اذا هنايا 6.4. واحد، نشوف هنايا درت الفاصله، يعني غنحسب 1 2 3 4 5 6 وغادا اليمين، يعني 10 أس 6 متر. كنشوف بان هاد 6.4 كبر من 5، وبالتالي لوردر دو غروندور في هاد الحاله هو 6 زائد 1 اللي هي 10 أس 7. وبالتالي هنايا غنكتبو 6.4 في 10 أس 6، وهنايا غتكون لوردر دو غروندور هي 10 على بويسونس 7. ندوزو لا طاي دان اوم، يعني واحد الطول ديال الانسان تقريبا 1.7 متر. اذا هذه راها مكتوبه كتابه علميه، الا بغينا نزيدو هي 1.7
في 10 والصفر، لأن 10 على بويسونس 0 سي 1، هادي راها 1. هنايا هي كتابة علمية 1.7 10 على بويسونس 0. كنشوفو هاد 1.7 راه صغر من 5، وبالتالي لوردر دو غروندور هو 10 على بويسونس 0، ولا راه 1 متر. هادشي كامل بالمتر، هاد لوردر دو غروندور، وبالتالي راه 1 متر في هاد الحالة. هذا هو لوردر دو غروندور دان نوم، لا تاي دان نوم. دان غيون داتوم ديدروجين، يعني شعاع ديال ذرة الهيدروجين، هو 0.105 نانومتر. اذا كنحولوها للمتر كنضربو في 10 أس ناقص 9. عندي هاد العدد هذا ما محصورش ما بين 1 و10، لان دائما خصو يكون محصور ما بين 1 و10. باش يكون محصور ما بين 1 و10 كنزيدو الفاصله لهاد الجهه. الا زيدناها لجهه اليمين خصنا نضربو في 10 أس ناقص 1، زيدناها برقم 1، وعاد نضربو في 10 أس ناقص 9. لأن 10 أس ناقص 1 في 10 أس ناقص 9 هي 10 أس ناقص 1 ناقص 9. هذه علاقات رياضية اللي هي 1.05، اللي هي باش تبان لكم 1.05 في 10 أس ناقص 10 متر. وبالتالي لوردر دو غروندور في هذه الحالة هذا العدد صغير من 5، لأن هنايا غادي نكتبو 1.05 في 10 أس ناقص 10. إذا بما أن هذا العدد صغير من 5، لوردر دو غروندور ديال هذا العدد هو 10 أس ناقص 10 متر.